السلام عليكم. متاح فرخات. هذا العمر بعد 10 ايام هيك وتجهز. ما انت الله الطيور امهاتها معالجة والطيور ملقحة، لقاحها عندي، تصوير اللقاح عندي، لقحتهن. هذا عمرها بيهن جاهزات. بيها عيون سود وبيها عيون بيض. عددها فوق 100. بيها الحبري، بيها البزارق مات عيون البيض. اللي بيتها بخير ويتدلل. مكان بغداد المعامل على السياحي. العدد ماله فوق 100. الامهات معالجة، تصوير العلاج عندي وملقحات. أمان الله يوم الجمعة لقحتن بالليل، صور اللقاح عندي. 10 ايام، اقل 10 ايام يجهزن. لأن سود أبد. هذا رصاص والله. هنادي لأن زوج ذاك ما يبين منه، وذن زوج، وذن زوج، وذن زوج، وبعد فوق وذن 6 ويانا همين عازل هنا. هم بعد ما مطلع يعني من الخانة. مكان بغداد المعامل. وعد ذن خواتن هنا همين بيهن 15 و20 تقريبا. ذني حباري هن، ذن خواتن همين هنا، ذن خواتن.